ما اظنش ان ميعاد موتي لسه جه، وما اظنش ان قلبك هيبقى مبسوط لما مت، ولسه عندي القدره ان اسامحك. المره الجايه هتبقى في قلبك. لو اعرف ان موتي بايدك كنت فرحت، بس انا عارف ان انا مش هموت كده. حتى لو ما عرفتش اموتك هفضحك، هفضحك قدام العالم كله، واقول انك قتلت ابني، قتلت ابني الحسين. انت حاولت تقتليني قبل كده كذا مره، وبرضه انا لسه بحبك. كل اللي باقي من عمري وهبته لاذيتك يا حسن. هدايلك بالراحه والهدايه. ادعي لنفسك، ادعي كتير، عشان ربنا مش هيستجيب لك، لانه عادل وانت ظالم. الظالم هو الحب اللي مخليني لحد دلوقتي مش عارف اخد حقي منك بالعدل. أمرك يا مولاتي، طلبتيني؟ جوريا ونور هان لازم يموتوا. مولاتي تؤمر، هيكون مسارها زي كتير وناس. سيدنا رفض قتل يحيى ونور هان، لكن لو نور هان خرجت لوحدها الغلمان هيقتلوها من غير أوامر. وإيه اللي يخليها تخرج؟ لو عرفت إن حبيبها هيموت. قالت لك ايه؟ اللي نورها تقتل يحيى. ايه؟ رايحة فين؟ هتلاقي لي نور. موسى ورايا ومعاك اتنين مختارين، خلي يحيى في المقدمة. انا وراك يا يحيى. اوامر مولانا.